مرة من المرات ايام الاختبارات جيت وقلت له، يا شيخ مختار والله عندنا اختباراتنا بعد الاسبوع الجاي، عليك الله دعواتك. طبعا ايام الاختبارات انا مرة اكون متوتر، يعني لو قابلت بس الله يكرمكم اقول لها ادعي لي. فقلت له تكفى يا شيخ، كل ما اقابله اقول له ادعي لي ادعي لي. اليوم ذاك طلع الخطبة، قبل الخطبة قلت له يا شيخ مختار عليك الله الدعوات. فطلع في الخطبة الاولى، خلصت الخطبة الثانية، اللهم وفق ابنائنا الممتحنين في كليه الطب، ربنا ان شاء الله يوفقهم عندهم امتحانات. يا جماعة الخير، الطالب قاعد السنة كلها يعديها رحلات وحوامه ويتفسح ويمشي، وفي النهاية يجي يقول لك دعوات. الدعوات دي ما دايرة جكه، جكه عندنا يعني جري السريع. انت لازم تكون زول مستعد. ايوه الدعوات والله يا جماعة ما باقي الا اقول يا محمد عباس ما تقول لي ادعي لي. الدعوات دي دايرة تعب، دايرة اجتهاد. من طلب العلا سهر الليالي يعني. سهر شنو الليالي، وانت والله ندمت انك ما قلت شيء. لكن العجب وين؟ معليش امتداد للحديث. لا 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 لا، العجب في اتباع الصحابة لسنه.